مشينا. عزمنا عبد الله العطية السنة موكبهم عازلينه عن مواكب القوام. اللي يقولون ظلوا ويانا، والله ظلينا خدانا روشه 11 رجع واحد بالليل. يا الله يا محمد، الخريج متروس كتب من هاي الكذب، كلها مفاتيح الجنان وضياع الصالحين والقران الكريم، وبيده ربد وبيده بيرغ ومسجل وخرخشه ودندش. الله اكبر الله اكبر. جربت مع البيرغ والله. شنو هذا؟ لا بس ريال خير والله. والله اخوي وهو بلاش، انا صار بصفة كل ساعة وطحنا من يصلي، الليل كله يصلي. الصبح قلت له حجي هسه انت هذه ازعجت الوالد ما نمنا. قال نوم، يجي للحسين ينام. قلت ابوي كان الوالد مفطسه تمشي من البصرة للجاي الحسين، شاف الحسين وتحب الله، ما نحرت لك جولة وفكيت من هاي الليل كله ضياع الصالحين وهاي الادعية الطوال واركع واسجد وصلاة الليل. يا عمي ما نمنا ساعة، انا بصفك طحلتني كل ساعة طحلتني. وانا اخوي دور صليت الالهي تدري بي جاي من الخمس النار زياد، اريد للحسين نيتي تعرفها شنو، اريد ما تقبل زيارة هذا الزاير. والرجال تنوع لي قال مداك ومداك يا ابن العاش يا يهودي يا ابن اليهودي، شنو انت بلوش؟ يا عمي ليه محتاج روحك؟ قلت له الجنة. قال ليش يابا؟ قلت له ما طبها. قال والله طبها. قلت له والله ما طبها. قال والله طبها. والله الخلفك. قلت له علي لا طبيتها تمشي لي غاد انا زعلت توز الا طرف عيني الحواجز طارتك بروح. نزل علينا الشارع، احنا معازيمنا مسوين هريسه. ايوه بيها وبلا تاكل هريسه الوالد هم الحجاج. جوني قال واحد عمي ايش مدريك ما يطبوا الجنة؟ قلت له عمير يطبها قوة، الله ما يصرف له واحد يطب الجنة قوة، هذه طالب طرايف. والرجال نقول هيك الغفلة. والله ما مشوا لي قالوا لابويا زاير برذعه دعا دعاء، هسه قابل بالله جنة هذا مالك مالك خازن النار. اخوي تالي وازاني رجعت امشي هالقلا ويعبي منهار اعصابي. هذا مو طلع.